نتقاتلوا. ولكن انا الخلاصه، الوليد دوز coupe مزيانه، ماتش نيجيريا مزيان، ماتش ديال الكاميرون مزيان، tournoi مزيان، في الاخر واش دا اللقب؟ لا. سير في حالك، جمع حويجاتك اخويا، سير الله يسهل عليك. سير باغي تدرب في اوروبا، سير درب في اوروبا، وعاوتاني خذ تجربه وجدد الافكار، peut-être نعاودوا نشوفوا. اما الان دابا، حنا دابا كنظن بان وليد الركراكي ما بقى عنده ما يعطي، لانه دوز كاع. حيت واش قال لنا؟ قال لنا هاد coupe d'Afrique ما تلقاوش شي واحد حسن مني نديها دي لكم هاد coupe d'Afrique. خويا، حنا راه خليناك ها باش دي لنا coupe d'Afrique، ما شغلناش انت واش تحسن ولا ما حسنش، وديها واخا تكون زرق عديها. الان وليد ما قدرش يدي coupe d'Afrique، ما شغليش انايا شكون زقل البيلانتي، شكون ما زقلش البيلانتي، شكون دخل، شكون لعب، شكون ما لعبش، يدخل هو، يدخل بن محمود، يعيط النيبت، انا ما شغليش. انا مشغولي في الاخر، حيت الحياه، الكره هي الالقاب، الكره هي الالقاب. التاريخ كيعقل على الالقاب، ما كيعقلش على الانجازات. oui، غنعقلوا على الانجاز ديال coupe du monde، لان هذه coupe du monde، ولكن حنا مغاربة غندوروا l'Afrique، coupe d'Afrique. كنظن بان واحد جا تعلم هنا في المغرب، قرا هنا في المغرب، جا دار علينا pression، خرج فينا عينيه، دار علينا شوية ديال السينما والبهرجه، وفي الاخر قضى الغرض. التاريخ غيعقل عليه هو اللي قضى الغرض، غيعقل على وليد ما تكونسونطراش، ما دارش داك الشيء اللي خصو يدار في المباراة النهائية وزقل ال coupe. السي وليد، زقلتي يا خويا هاد ال coupe. حنا النهار الاول قلنا شوف، le 18 يا غتهز ال coupe ونحطوك فوق راسنا ونقولوا لك الله يرحم لك الوالدين، يا ما غتجيبش ال coupe، هز حويجاتك وسير الله يسهل عليك. حنا راه ما قلناش وصل لل finale ولا لعب مزيان، حنا قلنا هز ال coupe، titre، انا بطل افريقيا. ما هزيتيش titre، سالا الفيلم، سالينا.